يعطيكم العافية. بيقول المثل الفرنسي la simplicité fait la beauté، يعني البساطة بتعمل الاشياء الحلوة. واليوم شوفوا وصفتنا شو بسيطة. مثل ما شايفين انا عم حط هون زيت زيتون. بدنا نعمل وصفة بطاطا غير شكل. هون عندي هدول حبق ال basil ال fresh، رح ابرمهم بهالطريقة. وقطعهم هيك بشكل slices. بس هيك مثل ما شايفين صاروا جاهزين عنا ال basil. هلا انا عندي بطاطا سلقتها، اكيد تصوبنت البطاطا. 3 حبات من البطاطا انسلقوا، تغسلوا كتير منيح وسلقتهم 3/4 سلقة. هلا رح اقطعهم بهالطريقة. وهيك البطاطا تقطعت عندي. هلا انا رح اخذ هيدا ال salted pepper، رح احط لهم شوي فوقهم. اكيد نوع البهارات اللي انتم بدكم تحطوها هيدا عم بيرجع لكم. هيدا كتير طعمته طيبة، مزيج من البهارات ومع شوية ملح. It's seasoned salt. اكيد كمان بتقدروا تحطوا لها الاوريجانو، بس انا اليوم ما رح احط لها اوريجانو، رح احط لها هيدي الاشياء البسيطة. ومثل ما قلت لكم رح تكون كتير simple. هون عندي الفليفلي ال flakes شوي حرة، وهيدي اختياري اذا بتحبوا هيك شوي يكون عليها حر، تعطيها طعم كمان لذيذ. شايفين شو بسيطة؟ وراح اكيد رشلها رشة صغيرة بس من الملح، ما راح كتر لانه ال pepper is already salted، يعني فيه هو already بيحتوي على الملح. وهلا بنرش ال basil اللي قطعناهم. شايفين كيف بيطلعوا هيك بشكل طويل، بنحطهم هيك بشكل عشوائي يعني. بدي احط رشة صغيرة من السبع بهارات، واكيد بتطيبها السبع بهارات. بنرجع بنحط زيت الزيتون. اكيد هيك بتتقدم مع كتير اكلات، وممكن هيك كمان تتقدم لحالها، لانه هي اكيد ما رح تلحقوا لها قد ما طيبة. فوقهم رح احط الجبنة فوقهم بهالطريقة. رح تطلع شي غير شكل. دايما بحب اعطيكم هيك افكار حلوة تستفيدوا منها، وسريعة وبسيطة، وأكيد هيدي وصفة اقتصادية لأنه ما فيها شيء، كتير سهلة. أي نوع جبنة بدكم. أنا هون عم بستعمل خليط من الموتزاريلا هيدي مع العكاوي تشيكي. نتأكد بس إنه كل حبات البطاطا صار عليهم جبنة. بالفرن بتاخد وقت تقريبا من 15 ل 20 دقيقة، ما بتاخد كتير لأنه كل شي عنا مستوي. وهيك صارت جاهزة. شو رأيكم؟ هلأ على الفرن، لكن بشوفكم بعد الخبز. وهلأ بس بدي تشوفوا، شوفوا هالوصفة، شوفوا الجمال، شوفوا الجمال. خرج تجربوها ولا ما خرج؟ بس خبروني. ليكوا شطة الجبنة، ليكو يم، اطيب وصفة ممكن تتخيلوها. هاي اطيب وصفة، جربوها اسمعوا مني وحطوا لي بالتعليقات قد ايه رح تحبوها اذا جربتوها. وانا بشكر كل حدا عم بجرب وصفاتي لان عم تكتبوا لي، عم شوفهم كلهم. بسم الله. جد شي غير شكل. اقروا بالتعليقات بصندوق الوصف. Subscribe، like و share. Sosha's Kitchen.